السلام عليكم. دونك غنحاولوا دابا نكوريجيو ليكزامان ديال 2014 2015 الراتراباج. اكزامان اللي ما فيهش شي حاجه صعيبه، يعني داكشي ساهل. كاين بزاف ديال لي ميثود ديال الحساب غير باش ديرها في بالك، يعني كاين بزاف يعني الطرق باش غتحسب. كاين انت اختار اللي بغيتي، ما كاينش مشكل. حنا غنخدموا بواحد لا ميثود، كاين دي زيكزيرسيس اخرين ودي زيكزامان اخرين غنخدموا بلي ميثود اخرين ودي فورميل اخرين. يعني حنا كنعرفوا مثلا، دونك حنا عارفين باش نحسبوا بيتا واحد، راه بيتا شابو واحد راه هو هي الكوفاريونس اكس ايكغيك على لا فاريونس دو اكس. دونك هاد الكوفاريونس ولا فاريونس دو اكس راه الا تبعتهم راه بزاف ديال لي ميثود باش غنحسب. يعني انا كنعرف اصلا الكوفاريونس هو واحد على ان لا سوم ديال اكس اي ناقص اكس بار عامل ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار، اولا غندير واحد على ان لا سوم ديال اكس اي ايكغيك اي مقسوم على ان ناقص اكس بار ايكغيك بار. دونك على حساب انا شنو بغيت بالضبط، يعني ما كاينش مشكل، متفقين؟ دونك ما عنديش مشكل في هذه القضيه. الفورمول اللي بغيت نخدم بها نقدر نختزل هذوك واحد على ان واحد على ان، يعني ندي واحد على ان فوق واحد على ان تحت وكنختزل بهم. يعني بزاف ديال الطرق باش نحسب، ما كاينش مشكل في هذه القضيه. يعني انت غتاخذ فورمول وحده غنخدموا بها اكزيرسيس، ومع لي زيكزامان لي زيكزيرسيس اللي كتخدم من هنا حتى لشهر 6 راه شي حاجه اكيده غتكون ضبطتي كاع لي ميثود، يعني ندوز من هنا ولا من هنا ولا من هنا فغنعرفهم كامل. دونك نحاولوا نمشيو شويه بشويه علينا. دونك كوفاريونس غنكتبوها حنايا، غنخدموا باسهل طريقه هي لا سوم ديال اكس اي ناقص اكس بار عامل ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار مقسوم على لا سوم ديال اكس اي ناقص اكس بار كل كاري. انا كنعرف بان لا فاريونس كيساوي واحد على الكوفاريونس كيساوي واحد على ان مضروبه في هذا الشيء، وهنا لا فاريونس كيساوي واحد على ان مضروبه في هذا الشيء. انا واحد على ان واحد على ان اختزلت بهم، متفقين؟ دونك قبل من كلشي خصني نعرف القواعد ديال الكوفاريونس ولا فاريونس، هذه هما اللي مهمين، متفقين؟ دونك غنختزل بواحد على ان واحد على ان. شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي الفوقانيه غتبقى لي لاسوم ديال اكس اي ناقص اكس بار عامل ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار على لاسوم ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري. دونك باش نبدا الحساب ديالي خصني نحسب اكس اي ناقص اكس بار، خصني نحسب ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار، خصني نحسب اكس اي ناقص اكس بار او كاري. ولكن باش نحسب هادشي خصني اول حاجه نقدر نحسبها هي اكس بار و ايكغيك بار. اكس بار هو لا سوم ديال اكس اي مقسوم على ان، ايكغيك بار هو لا سوم ديال لي زيكغيك مقسوم على ان. لا سوم ديال اكس اي، لا سوم ديال اكس اي هو 5 زائد 10 زائد 15 زائد 20. 5 زائد 10 15 زائد 15 30 زائد 20 هي 50. 50 مقسومه على 4، دونك 50 الا قسمتيها على 4، 50 على 2 هي 25، 25 قسمه على 2 هي 12 ونص. كنتمنى ما نكونوش غالطين في الحساب. دونك بالنسبه لايكغيك لا سوم ديال لي زيكغيك، دونك شنو غيعطيني؟ 1 زائد 8 هي 9، 9 زائد 10 19 زائد 15 19 زائد 15 شي حاجه اكيده هي 34 على 4. دونك شحال غيساوي هادشي؟ 34 على 4 هي 17 مقسومه على 2 هي 8.5. ونتمناو يكون الحساب ديالنا صحيح. دونك اكس بار كيساوي 12.5 ويكغيك بار كيساوي 8.5. دونك نتاكدوا من هادشي باش ما تصدقوش غاديين خدامين اكزيرسيس كامل وفي الاخر نكونوا دايرين غلط تافه بحال هذا، ونصدقوا خارجين على كلشي غير بسبب شي حاجه تافهه. دونك 34 مقسوم على 4 هي 8.5. لحقاش خدينا، علاش اعتبرنا 4؟ لحقاش خدينا في ليشونتيون فيه 4، خدينا 4 ديال لي ميناج، الاول الثاني الثالث الرابع. الاول شفنا شحال ميناج، الاول شفنا شنو شحال الكونسوماسيون ديالو شحال الريفوني ديالو. ميناج الثاني شفنا الريفوني والكونسوماسيون، الريفوني والكونسوماسيون اللي هم ب 4 مليون. دونك لقيت اكس بار ولقيت ايكغيك بار. شنو غيبقى لي؟ هو انني ندير اكس اي ناقص اكس بار. هادشي انا كنظن راه الناس اللي قراو ستاتيستيك في الاس راه قراو هاد البارتي، ماشي شي حاجه اللي صعيبه كنظن. دونك كيتزاد عليه شي شويه ديال لي زانترفال دو كونفيونس، شي شويه ديال لي تيست. هذا هو الجديد في هذا الموديل سامبل، متفقين؟ دونك هذا الموديل دونك كيسون سامبل ما فيهش شي حاجه صعيبه. دونك اكس اي ناقص اكس بار هو 5 ناقص اكس بار اللي هو 12.5. 5 ناقص 12.5 الا ما كنتش نكذب هي ناقص 7.5. ونتمنوا يكون الحساب صحيح. 10 ناقص 12.5 هي ناقص 2.5. 15 ناقص 12.5 هي 2.5. 20 ناقص 12.5 20 ناقص 12 8، ونقسم واحد النص غتبقى هي 7.5. وما حد ان التوتال ديال هادشي كيعطيني زيرو، معناتها الحساب ديالنا راه هو هذاك. مزيان. دونك ندوزو الاكس اي ناقص اكس بار او كاري. دونك في هذه الحاله غندير او كاري. غادي داو عليا غنحسب. كاينين شي وحدين ساهلين يتحسبوا بحال 2.5، ولكن حنا غنحسبوا هنايا باش نتهموا مصدع الراس كاع. دونك 7.5 او كاري هي 56.5
25. دونك 2.5 أو كاري هي 6.25. 6.25 و 56.25. دونك ندوزو لإيكغيك إي ناقص إيكغيك بار. فهاد إيكغيك إي ناقص إيكغيك بار كناخد إيكغيك بار هو 8.5 كندير إيكغيك ناقص 8.5. إيكغيك إي هو واحد ناقص 8.5. دونك أنا صراحة كنشوف زعما إلا تبع معايا غير شي واحد عنده إس 2 ولا عنده غالباك يقدر يفهم معايا. دونك واحد ناقص 8.5 اللي هو إيكغيك بار. إيكغيك إي ناقص إيكغيك بار هي ناقص 7.5 إلا ما خفتش نكذب. دونك 8 ناقص 8.5 هي ناقص 0.5. دونك هنا بقات لي 10 ناقص 8.5. 10 ناقص 8.5 هي 1.5. 15 ناقص 8.5 انا كنعرف 15 ناقص 8 هي 7 ولكن كاين واحد النص زايد دونك غتعطيني 6.5. دونك هادشي كنظن هو هذاك. دونك نحاولوا نشوفوا الحساب واش غيعطيني زيرو الا كان الطوطال ديالهم لاصوم ديال هادو كيساوي زيرو يعني حتى الحساب ديالنا راه صحيح. دونك ناقص 0.5 مع ناقص 7.5 هي ناقص 8. 1.5 مع 6.5 هي 8. ناقص 8 مع 8 راه تيكالا زيرو. دونك شي حاجه سهله ما فيها زعما ما بان لي والو صعيب هنايا. دونك شنو غندير من بعد؟ غنجي غنحسب الطوطال ديالهم غنجمع لاصوم ديال هادشي لحقاش يقول لي خصني نزيد بعدا واحد الخانه غنزيدها واحد الخانه ان شاء الله. لاصوم ديال هادي مضروبه في هادي متفقين مقسوم على لاصوم ديال هادو. دونك غنزيد واحد الخانه في الطابلو اللي غيكون فيها اكس اي ناقص اكس بار مضروبه في ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار. ها هي اكس اي ناقص اكس بار مضروبه في ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار. ها هي دي. شي حاجه الصراحه اللي سهله بزاف بسيطه بزاف. إيكغيك إي ناقص إيكغيك بار. حاول انك النصيحه اللي غنقول هو حاول كل موديل تعطيك واحد شويه ديال الوقت ديالو. يعني ما تحاولش تسالي واحد الموديل دغيا خدم كل حاجه بوقتها في السيمانه. حاول كل موديل تعطيه وقته باش ما توصلش لواحد النهار تلقى راك ضبط غير موديل واحد في السوميستر كامله. دونك اكس اي ناقص اكس بار عامل إيكغيك اي ناقص إيكغيك بار شي حاجه سهله. ناقص 7.5 نضربها في هادي نضربها في هادي. ناقص 7.5 مضروبه في ناقص 7.5 هي 7.5 أو كاري هي 6.25. دونك 56.25 هي 56.25 مزيان. دونك ندوز نحسب الثانيه هي ناقص 2.5 مضروبه في 0.5 غتعطيني 1.25. 2.5 مضروبه في 0.5 دونك هي 1.25 هي 1.25. دونك عندي موراها 1.5 مضروبه في 2.5 دونك 1.5 مضروبه في 2.5 زدت واحد 4 من عندي. دونك هي 3.75 3.75 تتبع هادي كنضربها في هادي 7.5 7.5 0.25 ب 2.5 1.5 ب 2.5 6.5 في 7.5 6.5 مضروبة في 7.5 6 مضروبة في 7.5 هادشي غيعطيني 48.75 48.75. انا خصني نرد البال لواحد القضيه ان كاين شي مرات كيكون عندك الناقص في الناقص دونك راه باينه زائد الناقص في الناقص. ولكن الا كانت شي مرات غتلقى الناقص في الزائد راه ساهله يعني ما نحتاجش نقول لكم شنو غديروا هذا راه حساب وصافي يعني غير كتطبق التحسيب والسهله. دونك هنا نشوفوا كيفاش شحال كتساوي بيطه واحد. دونك شحال كتساوي بيطه واحد. بيطه واحد شحال غتساوي في هذه الحاله هو لا صوم ديال اكس اي ناقص اكس بار عامل إيكغيك اي ناقص إيكغيك بار اللي هو هذا مجموع ديال هادشي الطوطال ديال هادشي. دونك جمع لي هادشي كالكيلاتريس غتكلف به 56.25 زائد 1.25 زائد 3.75 زائد 48.75 هي 110. هادشي اللي كتقول كالكيلاتريس هنا كنحسبو كنحطو 110. نتمنى الحساب يكون صحيح. دونك هنا ندوزو الاكس اي ناقص اكس بار او كاري غنجمعو الطوطال ديالهم. دونك هنا غنحطو 110 الله يجازيكم بخير 110 مقسوم على لاصوم ديال اكس اي ناقص اكس بار
او كاري. لا سوم ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري ما عنديش فين نكتبها، دونك غنحاول نحسبها ولا نكتبها هنايا. غنحاول نكتبوها هنايا شحال الطوطال. دونك الطوطال في هذه الحاله كيساوي 56.25 زائد 56.25 زائد 6.25 زائد 6.25، دونك هي 125. دونك نزيدو نعاودو نحسبو نتاكدو 56.25 مضروبه في جوج زائد 6.25 مضروبه في جوج هي 125. دونك هذا الحساب هو هذاك صحيح، 125. دونك عندي 110 مقسومه على 125، شوفوا شحال كتساوي. هذيك هي بيتا شابو واحد، يعني هذاك هو ليستيماتور ديال بيتا واحد او نيفو ليشونتيون. هذه كتساوي بيتا واحد. فهاد ليشونتيون اللي لا طاي ديالها 4 لقينا ليستيماتور ديال هاد الكوفيسيون بيتا هو بيتا شابو واحد كيساوي 110 مقسوم على 125 اللي غتعطيني 0.88. دونك 110 مقسوم على هي 0.88. موراها الاساتذه المحترمون غندوزو نحسبو البيتا واحد، بيتا زيرو، بيتا شابو زيرو، اللي هو استيماتور ديال الكونستونت اللي كاينه عندي فاش في موديل او نيفو دو بوبيلاسيون. مزيان، حنا كنعرفو واحد القضيه بان بيتا شابو زيرو كتساوي إيكغيك بار ناقص بيتا شابو واحد إكس بار. هاد إيكغيك بار إلا ما خفتش نكذب كان هو شحال؟ دونك إيكغيك بار واحد ناقص، دونك كانت عندي واحد ناقص شي حاجة باش تعطي ناقص، دونك كانت 8.5. دونك إيكغيك بار هو 8.5 و لا ناقص، دونك هنايا ناقص شحال غتكون؟ ناقص بيتا واحد اللي 0.88 مضروبه في اكس بار. اكس بار اللي كنظن الا كيفاش لقينا هادي درنا 5 ناقص، دونك بحال غنزيدو هنايا 12 شونس، دونك زائد دونك مضروبه في 12.5. دونك اكس بار انا ما عقلتش عليها المهم بلا ما نوقف الفيديو باش نعاود نشوفوهم شحال كيساويو. دونك نيشان نتمناو تكونوا هما هذوك 8.5 12.5. دونك عوضت بإيكغيك بار و بإكس بار و بيتا شابو واحد اللي حسبت 8.5 ناقص 0.88 مضروبة في 12.5. دونك 8.5 ناقص 0.88 مضروبة في 12.5 كتساوي ناقص 2.5. ناقص 2.5. هذه هي بيتا شابو زيرو. هادي بارتي يعني الاولى. دونك غنحسبو هاد بيتا شابو زيرو بيتا شابو واحد، وموراها غنحاول انني نحسب شنو؟ نحسب المويان كونديسيونيل إيكغيك شابو. هاد إيكغيك شابو شنو كيساوي الاساتذه؟ دونك ناقص 2.5 و 0.88 باش ما يكلفوليش. دونك إيكغيك شابو كيساوي بيتا زيرو شابو زائد بيتا شابو واحد في اكس اي اللي هي ناقص 2.5 زائد 0.88 اكس اي. دونك عاود غير عوضتهم والسلام. دابا غنبقى نحسب. انا درت الطابلو درتها في الطابلو باش تجيني ساهله وصافي، ماشي شي اشكال شي حاجه زعما. دونك شنو غندير؟ هي 2.5 ناقص 2.5 زائد 0.88 مضروبه في اكس اللي هو 5. شي حاجه عاديه غنحتاج الكالكولاتريس في هذه الحاله. 0.88 مضروبه في 5 ناقص 2.5 كتساوي 1.9. دونك غندوز نحسب عاوتاني الثانيه هي شنو؟ 0.88 مضروبه فاش في 10 دونك اللي هي 8.8 ناقص شنو؟ ناقص 2.5 دونك غتعطيني 6.3. ندوز لي موراها غتعطيني 0.88 مضروبه في 15 ناقص 2.5 اللي هي 10.7. دونك 10.7. بقات لي اخر وحده اللي هي 0.88 مضروبه في 20 ناقص 2.5 اللي هي 15.1. مازال عندي قدره انني نتاكد واش هادشي صحيح ولا غلط. دونك غندوز نحسب ليرور ديستيماسيون اولا الريزولتي. دونك كيفاش كنحسب هاد ليرور ديستيماسيون ولا الريزولتي؟
انا كنعرف بلي هاد الريزيديو ولا لي لو ديستيماسيون كيساوي إيكغيك ناقص إيكغيك شابو. دونك إيكغيك ناقص إيكغيك شابو، ما عليا غير نطبق القاعده. هادشي دابا كنقول لك الا كان شي واحد يعني كيباك ولا يعني كاع ما وصل لافاك وتعطيه لي فورميل ويتبع معاك، راه متاكد بانه غيفهم شنو درنا في كاع هاد الخانات كاملين اللي عمرنا. متفقين؟ هذا اكزامان، راه انا ماشي انا جبتو من عندي، هذا اكزامان. اكزامان يقدر يكون صعيب يقدر يكون سهل، هادشي انت وزهرك، راه ما نقدرش نقول نضمن لك انا شي حاجه. دونك إيكغيك اي ناقص إيكغيك شابو إيكغيك اي شابو، دونك هي واحد ناقص 1.9، ها هي واحد ناقص 1.9 هي ناقص 0.9، 8 ناقص 6.3 هي 1.7، 10 ناقص 10.7 هي ناقص 0.7، 15 ناقص 15.1 هي ناقص 0.1. دونك عندي هادي مع هادي كتعطيني واحد، مع هادي كتعطيني ناقص 1.7 مع 1.7، لا سوم هو زيرو. حنا كنعرفو اصلا لا سوم ديال الريزيدي راه ايتيكال زيرو. دابا انا خصني نحسب الريزيدي شنو او كاري، كنحسب الريزيدي شنو او كاري، يعني غندير ليها او كاري. علاش؟ لان بروف في هادشي كامل راه طالب لي انني ندير لي تيست. انا كنعرف السؤال ديالي هو لي تيست، باش نحسب لي تيست راه خصني نحسب شنو، خصني نحسب الريزيدي باش نحسب لا فاريونس ديال الريزيدي. ملي كنحسب لا فاريونس ديال الريزيدي ضروري تا بيتا شابو واحد، شي حاجه عاديه غنتيستي بيتا شابو واحد، ضروري خصني شي بيتا شابو واحد، خصني لي كارتيب ديال بيتا شابو واحد. باش نلقى لي كارتيب ديال بيتا شابو واحد خصني نلقى شنو، خصني نلقى لا فاريونس ولا نلقى لا فاريونس ولا لي كارتيب ديال الريزيدي شحال كتساوي ديال هاد اي. متفقين؟ دونك خصني نلقاها شحال كتساوي. ملي غنلقاها شحال كتساوي غنقدر نحسب لا فاريونس ولا لي كارتيب ديال بيتا شابو واحد. مزيان، دونك وصلنا الحساب ديال اي شابو كاري. دونك ريزيدي او كاري، دونك اشنو غيساوي؟ هو 0.9 كاري غتعطينا الا بغا لا 0.81، عندك 1.7 او كاري 2.89 2.89. دونك 0.7 او كاري راه كلشي غيولي موجب، شي حاجه عاديه 0.49. دونك 0.1 او كاري هو ناقص 0.01. مزيان، دابا نحسبو التوتال ديال هاد لي ريزيدي او كاري شحال كيساوي. التوتال ديال لي ريزيدي كاري ايتيغال 0.01 زائد 0.49 زائد 0.81 زائد 2.89 كيساوي 4.2. نتمنوا الحساب ديالنا ميكونش غلط، دونك 4.2. هذا هو ريجيدي. دونك دابا غندوزو نحسبو هادو لا سوم ديالو. دونك غندوزو نحسبو دابا استيماتور ديال ريجيدي لا فاريونس، ولكن غنحسبو لا فاريونس بيزي. دونك فاريونس نون بي سون بي نون بيزي سون بي. دونك نون بيزي هو اللي غنحسب فاريونس نون بيزي اولا سون بي ديال شنو الريزيدي ديال يو. دونك مزيان، شنو كيساوي؟ المهم على حساب الرمز ديال البروف، المهم او كاري كيساوي لا سوم ديال لي ريزيدي او كاري مقسوم على ان ناقص جوج. انا هادشي ما نحتاجوش 27 ساعه باش نشرحوه، شي حاجه عاديه. لا فاريونس ديال كلشي هو لا سوم ديالها، لا سوم ديال داك الفاريابل ناقص لا مويان ديالو او كاري مقسوم على ان. ولكن لا مويان ديال لي ريزيدي الا حسبتي هو لا سوم لا مويان بصفه عامه هو لا سوم ديال داك الفاريابل مقسوم على ان على شحال من فاريابل خديتي. دونك لا سوم ديال هادو اصلا كيساوي زيرو، زيرو على ان راه زيرو، يمكن ما عنده باش يفيدني. دونك عليها كتلقى غير لا سوم ديال لي ريزيدي او كاري مقسوم على ان ناقص جوج. دونك في هاد الحاله غتعطيني 4.2 مقسوم على 4 ناقص جوج، حيت ان لاطاي ديال هاد ليشونتيون هي 4 ناقص جوج غتعطيني 4.2 على جوج. 4.2 على جوج هي 2.1. 4.2 مقسوم على جوج هي 2.1. دونك هذا شنو فاريونس ديال ريزيدي. مزيان، انا حسبت لحد الان لا فاريونس ديال ريزيدي. دونك ندوز نحسب
فاريونس ولا لي كارتيب ديالاش لا فاريونس ولا لي كارتيب ديال بيتا شابو واحد. دونك نحسب لا فاريونس باش نحسب لي كارتيب، ولا نقدر نحسب لي كارتيب نيشان، يعني عارف ان هي جذريه. يعني حتى هنا راه باستطاعتي نحسب لي كارتيب نيشان، راه ندير الجذر من الاول، شي حاجه عاديه. هادشي ما كنظنش واش نيفو ديال السيس محتاج انني نقول لك بلي راه لي كارتيب هي جذر فاريونس. دونك حاولوا ان نمسحوا السبوره باش نكملوا داكشي اللي بقى، باش يكون عندنا فين نكتبوا كلشي، باش نكملوا الخدمه ديالنا في الفيديو الجاي.